كالحلم سريعا أصبحنا في ثورة التقدم نباهي جميع الدول بعماننا الحبيبة، وبكل فخر وثبات سرنا خلف قائدنا المفدى حضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس المعظم نبني نهضة التطور والازدهار. وها نحن الآن نصارع شتى المجالات تطورا ونعانق قمم الأمجاد تواصلا وتوسعا. مرت الأعوام سراعا، ولكننا استطعنا أن نسابق الزمن تطورا، فكل عماننا تنعم بخيرات وعطاءات مولانا المفدى. وولاية بدبد إحدى الولايات التي نعمت بثورات النهضة في السلطنة، وخير شاهد على ما تشهده البلاد من عطاءات القائد الأب حفظه الله ورعاه. إن نصيب ولاية بدبد من الازدهار يتمثل في شتى المجالات، فنرى أن المجال الصحي يحظى بالاهتمام الكبير والمتزايد، وحرصا من الحكومة الرشيدة فقد قاموا ببناء المراكز الصحية وتزويدها بكافة الأدوات والمعدات والمستلزمات الحديثة. وأما المجال التعليمي فلا شك أنه يحظى بالقدر الأوسع والأشمل من حيث الاهتمام، وبناء المدارس وتوفير الجو المناسب للطلبة ليصبحوا جيلا يعتمد عليهم في المستقبل. ومن الجانب التقني فإن الولاية مزودة بكافة المستلزمات الحديثة والشبكات الواسعة النطاق للاتصالات السلكية واللاسلكية. أما في تطور المواصلات فلا زالت الجهود متواصلة لبناء الطرق المعبدة وإمدادها بالإنارة لتشمل كافة أنحاء الولاية وتسهل عملية التنقلات. وفي المجال الرياضي فإن دور الحكومة واضح من خلال الاهتمام بنادي الولاية الذي يضم حول جناحه عددا كبيرا من فرق الولاية. ولما للسياحة من دور مهم وفعال في السلطنة فإن اهتمامات الحكومة جاءت سريعة لهذا الجانب، فقد قامت الحكومة بترميم المواقع الأثرية وتمهيد حركة السياحة في الولاية نظرا لما تتمتع به الولاية من مواقع سياحية خلابة. بلادي أغلى ما يسكن فؤادي
إن الاهتمام بالموارد البشرية وتوفير مختلف الوسائل لتطوير أدائها وتحفيز طاقاتها وإمكاناتها وتنويع قدراتها الإبداعية وتحسين كفاءاتها العلمية والعملية هو أساس التنمية الحقيقية وحجر الزاوية في بنائها المتين القائم على قواعد راسخة ثابتة، إذ إن العنصر البشري هو صانع الحضارات وباني النهضات. وبالتأكيد لا ننسى دور الحكومة في الاهتمامات الإنسانية، حيث تم بناء مركز للمعاقين وتم تزويده بالمستلزمات المطلوبة، وكما أنه يوجد بالولاية جمعية للمرأة العمانية، وذلك إيمانا بمبدأ أن المرأة نصف المجتمع. طوبى لنا عمان وطوبى لنا مولانا المفدى، بأيدينا بنينا عمان وستظل أيدينا وأيدي أجيالنا من بعدنا تبني دون توقف، وسنسابق الزمن تطورا وازدهار، ولن نتهاون أبدا في سبيل رفعة عمان الحبيبة.